لهنا نشرب اختي امها عاد نبدا معاكم فيديو. نجلس بعدا نقرب الكاميرا. ايوا السلام عليكم، بسم الله. السلام عليكم بنات، كيف بقيتو؟ اش اخباركم؟ هانيين في امان الله وحفظه. اش كتعاودوا اموركم؟ سانك سانك، صحيحتكم لاباس؟ هاد النهار البنات قلت البارح كنت شاركت معكم هاد الحلوة هادي، صيفطتها لي مسكينه وفاء واحد شوية لواحد la commande ديال ماما، قالت لها على ديك المرة وسميتو كون ما كون صورتها لكم زعما البارح ما كنت غنعطيها حقها. وفاء الحلاويه البنات اللي كومونداو من بعد ما شافوا الفيديو بالصحة والعافية الغزالات ديالي كيكومونديو تبارك الله الناس حتى من الرباط، من كتامه، من فاس، من شنو اخر، بزاف بزاف د المدن باش ما نقولش شي ونخلي وننسى شي يقولها بالعين. انا البنات غنوريكم بعدا غير الوزاتي صيفطاتها لي، حيت البارح مسكينه فاش عرفات صاحبتي جاية عندي وغادي ندير الحريره قالت لي واش عندك الشباكيه؟ قلت لها والله ما عندي، وانا راني باغية ندير غير واحد نص كيلو والله يسر والله ما ساليت. الطريقة كنت غندير الطريقة ديال وفاء نيت وشريت الكوز باش غادي ندير الشباكيه بالكوز، والله يستر تعكسات سبحان الله العظيم. والله ما كتب انها تصوب، زعما مكتب انها نصوبها، ولكن ان شاء الله ضروري غادي نصوب معكم واحد نص كيلو. هنايا مسكينه صيفطات لي الشباكيه، صيفطات كيما قلت لكم commande ماما، عارفه هشام كتعجبو غريبة ديال السميده والكوك، صيفطات لي الدواقه الله يصيفط لها الخير. هنشوف هنايا الصابلي، انا نوريكم البنات الصابلي. سمحوا لي، عرفتوا البنات راني مدوشه راسي فازق، خايفة على المرض، داكشي علاش درت جوج درات. ها نتوما البنات هاد الصابلي هذا بالنوكه هذا، ها نتوما شوفوا تبارك الله غزال. واللي كيعجبك انهم، انا كيعجبني الصابلي يكون محمر، ما كيعجبنيش داك اللون ابيض. شوفوا البنات صابلي محمر باش حتى لا بقى عندك في الفريكو جبتيه ما كتلقايش رجع معجن تبارك الله. زعما زوين ماكلتو باينة فيه زوين، الريحة فيه تتحمق. هذا الصابلي البنات، وهادي هادي عرفتي تنحماق عليه انا. راه البنات كيعجبوني دوك الحلاوي القدامين. هادي خلاص غريبة. شوفوا البنات انا نبرك لكم على وحيده، ها انتم شوفوا، ها هي، شوف شفتوا كي كتبزط، عرفتوا راه هشيشه فوق ما كتخيلوا. هي تبارك الله ما شاء الله عليها غريبات. البلدي د وفاء داكشي incroyable. البلدي د وفاء غزال غريبة. كنت تشوفوا البنات الملوزه ما تشبعوش منها. كنت تشوفوا غريبة د الكركاع، واو ديك العام فاش كنا صورناها معاكم تتحمق. كانت صورنا ال commande يمكن ديال اختي ناديه، واحد المتتبعه النيت ديالي وكليانه ديالها، عرفتوا يا البنات تتحمق. هذه الهلال انا دابا غادي نحط لهم منها. هذه الهلال البنات غزاله. هذه خصها ماشي كويس د اتاي، خصها كويس د القهوة بالسوس، وما نقول لكمش. انا نحط لهم منها في الكود. هذه شنو هنا، وراني عرفتو دايرة معاها زعما نمشي عندها نهار السبت، الا زعما لقيت شي وقيت باش نمشي عندها باش هذه البنات هذه صوبتها الماما. هذا ديال الكوك، هذه حليوه عادية ديال الكوك، بحال دابا اللي بغى يدير واحد البواطه تيبقاو عنده في الدار الوليدات، هذا ما تيطيحوش هاد الحلاوة الناس غاليين. وفاء كديرهم ثمن جد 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 مناسب. الحلاوي ديال الكوك ديال الكاوكاو ديال الطحين كديرهم عرفتو رخاصين، وحنا راه تنحتاجو ان يكون عندنا هاد الحليوات في الدار. هذه قالت لي راه ال poche اللي كانت خدامه به ما لقاتش داك اللي كتخدم به، وحيت كانت زعما روناتها صوبات لي بال poche اللي كان عندها، البوق اللي كان عندها. قالت لي واخا في المنيضر ما عجبتهاش، ولكن قالت لي التعليقه راه كتما ندوق. والله القسم لا معلقه. غير المذاق ديال الكوك. ماشي ديك الحلاوة الزعيقه اللي ما كتقدوش تاكلوها. هذه وقيله حتى هي النيت تبارك الله حطات لهم كاملة. وهذا خلاص. هذا كعب غزال، كعب غزال الوفاء لا يعلى عليه. شوفوا من هنا كرقيوق واقف، ماشي داك الفنش. هذا ماما هادي شي نديرها في الفريكو. عرفتوا هادي الكوك شحال زوينة، زوينة. الشباكيه الشباكيه الشباكيه. عرفتوا شنو؟ انا دابا ان شاء الله ندير صويبه دغيا دغيا. هاهي الشباكيه، الشباكيه عند وفاء العام كامل، دابا في اي وقت بغيتو تصوبوها صوبوها. كدوب. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كاين. انا شوفوا ديك النهار وقيله حطيت النمرة وشي بنات اتصلوا بيا قالوا لي انا النمرة اللي حطيتي راه غلطه. انا دابا غادي نعاود نتاكد مزيان، حيت والله الا ما انتبهتش ما عقل انا الصراحة، والله ما عرفت واش غلطه ولا صحيحه. المهم وليت مسحتها وليت درت لها copier coller عاوتاني. هاد المرة انا نحط لكم نمره التليفون ديالها باش اللي بغى زعما يكوموندي هكا على تيساع، وراه تتصيفط اختي partout وحق الله العظيم، ومرا معقولة ما تاكلكم في ميزان. الا ما عطاتكمش الزايد كونوا متاكدين ما تعطيكمش الناقص. انا دائما كنبارطاجي معكم الناس اللي قلبي كيكون مرتاح لهم، ما اشهار ما حتى شي حاجة، معاملة هي راه اصلا بحالها بحال اختي، الله ربي اللي شاهد. صافي هادشي غادي نديرو في عليبات باش يبقى محافظ على الشكل ديالو، وهذه غادي نخليها هكا هي وهادو ديال ماما حتى نكون غادية ان شاء الله نديهم لها. قلت شي نهير هكا نمشيو لدارنا، توحشت الناس دارنا، ما عرفت جاتني سبحان الله العظيم توحشت دارنا نمشي لها. عمر جا كيبكي والله الا توحشت البنات دارنا. ايوا صافي الزوينات ديالي هادشي اللي كاين، ويا الله اختي نكملوا الفيديو. داكشي اللي درتو قبلوا عليه البنات خلاها عمر. انا اسف، عفاكم صوبوا لنا ديروا لنا les likes و les commentaires زوينين بحالكم باش هكا يطلعوا les vidéos، حيت ملي كنت كاسل طبعا القناة تولي تشيتي. ايوا هادشي اللي كاين زوينات ديالي، عليكم والهلا يخطيكم والهلا يحشمنا يلا بقاو معايا. هذا هو البنات تيراميسو اللي قلت لي نبارطاجي معكم la recette. انا كنت صورتها وحتفظت بها، قلت ضروري يطلبوها مني. انا الصراحة كنت غادي نبارطاجيها في الفيسبوك البنات ديال نجمه السه، ولكن ملي طلبوني عليها البنات في الفيسبوك مرحبا وعلى الراس والعين. هاد التشيز كيك او لا ماشي تشيز كيك، هاد تيراميسو غادي نحتاج فيها البنات 3 ديال les Danettes caramel، غادي نحتاج فيه الحليب، وغادي نحتاج فيه كريم نسيترو د الحليب ولا crème chantilly وكراميل اختياري. هنايا البنات راني هاد الطبيصل غادي نفزك به فيه داك البسكوي نسيت سميتو، يلا les boudoirs. المهم اختي دماغي ولا كيتمسح. تاخذوا واحد الغطير ولا هكا عليبه ديروا فيها، انا هنا ديروا فيها غير قهوة سريعة الذوبان والماء سخون وصافي. انا هنا درت البنات قهوة سريعة الذوبان ودرت معاها الكابوتشينو، كيعطي واحد النسمه زوينة لذيذة. الا ما كانش عندك استغناي عليه، اولا تقدري ديري غير الحليب وديري معاه Danette caramel وخلطي مزيان وفزكي فيه. اللي ما كتعجبوش le goût القهوة يقدر يستغنى عليها. هنا البنات خديت sachet ديال la crème chantilly، زدت معاه نص يطرو ديال الحليب وطربتهم مزيان. تقدري ديري نص يطرو اولا ما تكمليش، طبعا على حسب الكمية. انا هنا بديت كنطرب وراني قطعت التصوير، مع كان عندي الحليب عاد جبته من الحانوت، ويمكن مول الحانوت كان طافي الثلاجة، رجعته البنات للثلاجه برد مزيان وعاد كملت التطراب ديالو وطلع لي بحال هكا. ما خصوش يجي قاصح بحال غادي تطلعي شي حلوة د la crème chantilly زعما ولا هذا د ال pâtisserie، خصو يجي ما بين وبين، ما خفيف ما ثقيل. هنا البنات راه عمرتي كلالي واحد Danette caramel صافي درت البنات غير جوج. المهم Danette caramel ديروا حيده ولا جوج ولا ثلاثة، داكشي اللي متوفر عندكم. هاد الطريقة هذه البنات كتعطيو واحد المذاق زوين زوين، بحال راكي خدمتي بشي كريم فيها شي حاجة caramélisée ولا كيعطي واحد le goût واعر. هاد الطريقة هذه انا هاد الطريقة راه ما ديال راسي، بحيث راه كنت كندير انا تيراميسو التقليدي شحال هادي، وكل مرة كنزيد شي حويجه. هنا البنات باش نهرسو ديك الحلاوة ديال داك la crème، هو واخا ما حلوش بزاف، ولكن المهم التيراميسو ما كيبغيش يجي حلو، كيبغي يجي ما بين وبين. زدت فيها البنات شوية كيكة ديال الملحة وواحد جوج معالق كبارين ديال ال fromage cheese. الا ما كانش تقدري ديري perlé. مسوس، حتى هو كيعطي نفس المذاق. غير هو ديك الرشيشه د الملحة ولا بد منها، ما تنسايهاش. كناخذوا البنات دوك les boudoirs، وكناخذ حتى داك الماء وقهوة سريعة الذوبان والكريم اولا شنو كيقولوا له، الكابوتشينو. وكتكونوا تاكدتوا منه انه برد باش ما يفزق لكمش الكريم بزاف في الاول، حيت هو خاصنا يشرب لنا الكريم داك السوائل اللي كاينه في ال boudoir، خاصو يشرب لنا السوائل اللي كاينه في الكريمة، حيت ضروري خاصها تبات. كناخذ البنات les boudoirs كنقطعهم. شوفوا ديروا الشكل اللي بغيتو، الا عندكم غير moule عادي ديروا moule عادي، عندكم مدور ديروا مدور، عندكم ال cercle ديروا ال cercle، داكشي اللي متوفر ديروه. غير دابا انا مع تصاب عندي cercle صافي درتو، وما عنديش البنات باش ما نكذبش عليكم ما عنديش واحد ال moule متوسط. عاد ان شاء الله باذن الله انا مشيت المرجان ناخذ واحد يكون متوسط، حيت كنحتاج ندير هاد تيراميسو غير كمية قليله، وكنضطر انني ندير واحد كبير حيت ما عنديش ال moule كبير. ديك الساعات كندير نص المقادير غير رابعه ديال سميتو ديال الحليب. صافي البنات، من بعد ما كنفزقوا بداك القهوة وكنستفوا على هذا الشكل، كندير الطبقة الاولى ديال les boudoirs، وكندير الكراميل وكندير الكريمة بحال هكا، وكن étaler ها شي شوية، حيت هو صراحة هذا ماشي بحال الحلاوي اللي خاصو يجي داكشي م étalé مزيان. وهذا انا هنا تنبرك هي بحال تنوقف دوك les boudoirs مع الجنيبات باش كيجيوني واقفين ومزيانين. غادي نعاود العمليه، غادي نفزق عاوتاني سميتو les boudoirs ونستفهم، ولكن قبل غندير البنات واحد شوية د الكراميل. هاد الكراميل البنات كنت خديته من الشمال، ولكن راني لقيته كيتباع هنا الصراحه، غير هو زايد يمكن شي 10 دراهم باش خديته انا من الشمال. زوين وما حلوش بزاف، فيه واحد المرورية خفيفه، عرفتو واعر، لا لقيتوه خذوه والله الا واعر، وكيدوز مده طويله، راه شحال هادي هو عندي، انتبهوا غير لتاريخ صلاحية. صافي البنات، غادي نعمر عاوتاني الوسط هاد les boudoirs كاملين نغطيه. شوفوا نعطيكم واحد الفكره، هاد les boudoirs البنات هما في تيراميسو ضروريين، ولكن نقدروا، انا كنصوب كنفكر نقدروا نديروا بحال هاد الطريقة. بحال دابا البنات كتشيط لنا الكيك، انا على راسي ولادي ما كياكلوليش les cakes بزاف، ومنين كتشيط لي الكيك يا ربي تسمح لنا تنبداو نرميوها مع الخبز يابس. غديري واحد البواطه، فوق ما تشيط لك شي طريف ديال الكيك جمعية في ديك البواطه وديريه في ال congélateur حتى تجمعي واحد الكميه، وفي عوض ما ديري les boudoirs تفرتي داك الكيك وديريه هاد الطريقة هادي، يا اما في les caissettes صغار يا اما في moule كبير. وفعوض ما تفزقي الكيك هذا حيت غيبدا يتفرتت، فرتيه في القاع ديال ال moule ورشي بداك ال sirop، فرتي ورشي، فهمتوا؟ كيجي غزال هاد الطريقه، وتقدروا ديروها في les caissettes في عيد ميلاد وليداتكم ولا هاد. المهم هذه كفكرة باش ما نضيعوش الصراحة دوك الطرف اللي كيبقاو les cakes وفيه المقادير وفيه الوقوف وتماره والفران نبقاو نخبعوهم. وهذه صراحة فكرة زوينة ومزيانه حتى ليا. انا اختي فكرت واحد التفكير زوين، حيت شي مرات كتكون عندنا الحاجة يا ربي تسمح لي موجودة وكنبداو نرميوها والله يسمح علينا وصافي. هنا البنات منين كملت دوك جوج طبقات كاملين، ديكشي علاش قسمت les boudoirs على النص باش وقفتهم في الجناب باش ما يجينيش عالي بزاف ولا يبقاو هادوك شايطين. صافي درت خطوط ديال الكراميل، وهنا الرتوجه هي اللي بغات تزوقوا بهذه الطريقة، mais هو كالعادة تيراميسو كيتزوق البنات بالكاكاو مر اولا الكاكاو العادي، هذا الكاوبيل، حنا كنقولوا له كاوبيل، كديروه في الصفايه وكدردروه من الفوق حتى الساعة اللي غتقدموه فيها باش كيبقى هكاك poudré من الفوق. صافي درت له بحال الشكل ديال الملفاي وجا مزيون. وهنايا غادي ندخلو البنات غير الثلاجة، من الاحسن ما ديروش في الفريغو، ولكن انا كنت درتو في الفريغو حيت حتى الغد ليه عاد غادي نسربيه، ماشي حتى الغد، حتى الغد ليه عاد غادي نسربيه. قلت باش ما يبقاش في الثلاجة كيشم لي الريحة، غلفتو بال film alimentaire ودخلته ال congélateur، ولا غد ليه جبدتو في الصباح وخليته غير لتحت. صافي البنات، كتحيدوا ال moule كيجي على هذا الشكل واقف لاصق، ما تخافي منه لا يطيح لا حتى حاجة، غزال والله ما تشبعي منه. البنات ما عرفت الصراحة واش غادي تبقاو حتى لتالي الفيديو ولا غادي تاخذوا التيراميسو ديالكم وتهربوا. المهم انا حطيت معكم la recette بالضبط باش تشوفوها وشوفوا الدنيا، والله الا مازال مقرب، لا مازال ما جمعت والو، انا عاد غادي نوض ندردك على كلشي. عافاكم البنات، بغيت نسولكم ونستشر معكم في واحد الحاجة. انا البنات ان شاء الله باذن الله عوالا نبدل بيتي، وقلت زعما نستشر معكم بالنسبة les matelas. انا البنات راني خديت. خدي زعما فايت لي خديت des matelas، خديت جوج، و الاولى حيت الصراحة كانت مزيانه، ولكن مع السنين وديك الشيء عيات، صافي عطيتها، والثانية دابا حتى هي عطيتها. وباغيه ناخذ وحده على وديت حريق الظهر، على وديت بنادم يرتاح، ينعس ويفيق مرتاح وديك الشيء. المهم اللي عندها شي تجربه، انا مازال عندي الناس ديال اللي تعاملت معاهم في الصالون ديال ريشبوند، قلت غادي نصيفط لهم message ويصيفطوا لي les modèles والاثمنه وداكشي اللي عندهم، وليت قلت خليت نهبط عندهم وديك الشيء. ولكن قلت نسولكم نتوما اللي عندكم تجربه، راه شحال من واحد شرا وحده. انا قريتها في commentaire قبيلة كنتفرج في واحد الفيديو، شراتها البنات ال matelas ب 140 ولا ما عرفت، وكتشكى منها، قالت لك ما صدقاتش كاع، زائد انها ثقيلة، لا بغات تخمل كتهز لها الهم. ودابا عاوتاني tendance الناس كيهضروا على دوك les matelas italiens اللي كتجيبيهم مشدودين وكتخليهم 48 ساعة وتيتحلوا. والصراحة انا ما عنديش فكره، ما عنديش شي حد زعما قريب لي خداهم نسولو، وما عنديش فكره، وما قلت زعما نتوما تفيدوني البنات، الله يسهل عليكم. انا ديما تنوقف عليكم، ما كتحشمونيش، الله يسهل عليكم. اللي عندها شي تجربه، اللي عندها شي معلومة غتفيدني باش ما نضيعش، عافاكم، حيت ال matelas والله الا انا بالنسبة لي شي حاجة مهمه، ان الانسان ينعس ويفيق مرتاح. المهم تتردوا عليا باش ما كان ان شاء الله باذن الله. واحد الصبيحه غزال، ولكن يمكن كنشم واحد الريحة خايبه، يمكن شي حد شاعل العافية ولا شي حاجة في شي بلاصه، كتشم واحد الريحة خايبه. وسميتو انا ناشره هنا في البالكون، صافي الحوايج ما يهزوليش الريحه، راهم ناشفين، نضرب فيهم غير السخونيه الشمس وندخلهم. صافي الغزالات ديالي، انا هادشي اللي بغيت نقول لكم، الله يسهل عليكم. ما تنساونيش من les commentaires، عافاكم عافاكم عافاكم. اللي عندها شي فكرة تفيدني بيها، والله ضغط، ما بقيتش بقوة ما شفت les vidéos بزاف، ما بقيت عارفه الصالح من الطالح. ايوا هادشي اللي كاين. دابا نقول لكم تهلاو في راسكم حتى نتشوفوا ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساوش خصكم les commentaires اللي كما قلت لكم، les likes، وهدرتكم زوينه، وبارك الله فيكم. شكرا بزاف على les commentaires ديالكم بالنسبة لل cours، شكرا بزاف، الاكثرية عجبهم، كاينين شي اخوات ما عجبهمش. غادي نقول لكم هادشي اللي عطا الله، انا الصراحة مرتاحة فيه وعجبني. البنات اللي كيقولوا لي كون درتي les couleurs nude ومفتوحين وديك الشيء، انا الدار كلها عندي فيها البيج، فيها ال rose، ال rose gold، ال beige taupe. ما بغيتش، انا بغيت نخرج la cour يبانوا لي فيه les couleurs والخضر، باغية ندير les plantes، باغية نحس بيه بحال راه جريده. انا كنت باغية ندير فيه حتى ال gazon، غير راجلي اللي ما خلانيش، قال لي غتبداي غير تعذبي وتشكاي، انا حنيت، انا هزيت، انا هذه كيتوسخ، راكم عارفين ما يهنينيش خاطري وما خلانيش. انا باغية كله يكون فيه les plantes والغريسات، وتا les plantes ما بغيتش ندير artificiel، بغيت نديرهم naturel باش ونشريهم صغارين، ما نشريهمش كبار، باش انا نبدا نسقيهم ويكبروا، فهمتوا؟ باش تكون عندي اختي، يكون عندي معاهم علاقه. ايوا هذا ما كان الزوينات ديالي، تهلاو في راسكم، تشوفوا فيديو جديد، السلام عليكم.